السلام عليكم، وياكم نور الدين من قناة المتفوق. اليوم أشرح لكم عن برنامج فوتوشوب. نفتح البرنامج CC إصدار أخير. هنا عندكم اسم البرنامج، الشريط الفوق فايل Edit Image Layer Type Select Filter 3D View Windows Help. كل واحد عنده شغل. عندكم أدوات الجانبية، عندكم هنا لوحات. عندنا أول شي نشرح عن فايل. الفايل عندكم أول شي نيو نيو يعني صفحة جديدة، اوبن يعني تجيب ملف. عندكم براوز، عندكم سيف اوبن از، عندكم كلوز، سيف از، امبورت، هواي شغلات، اكزيت خروج، سكاربت. احنا اول شي عندنا الشغلتين نشتغل بيها نيو اوبن، اكثر شي نستعمله. نجي على نيو، هنا عندنا الاسم، مثلا نشتغل تصميم غلاف او صورة او مثلا غلاف فيسبوك او صفحة ويب. نكتب اسم مثل صورة جديدة. عندنا هنا قياسات، فوتو مثلا او ويب او موبايل او فيلم، هذول كل شيء بيه قياسات. مثلا اذا نستعمل فوتو، احنا عندنا سايز الحجم، يطلع عندنا احجام. مثلا نختار الويب، عندنا الاحجام، مثلا نختار هاي الحجم. عندك هنا الريزوليشن الدقة، عندك الكولور يعني الالوان، نستخدم اكثر شيء RGB. عندك الباك جراوند وايت يعني ابيض. واذا انت تريد مثلا عندك قياس محدد، هنا تكتب قياس الحجم، وعندك هنا مثلا ايميج يصير او سنتيمتر او مليمتر على مزاجك، او بكسل. مثلا احنا نختار هذا الحجم وندوس اوكي، يفتح عندنا الصورة. عندنا اول شيء الموف، السهم يعني تحريك الاشياء. عندنا المربع يعني تحديد الاشياء. عندنا لوس يعني تقطيع الاشياء، مثلا عندك صورة تريد تقص الصورة، او عندك فتشي تقص اطرافه. عندك ميجنج يعني تحديد ايش اسمه الصورة. عندنا كروب اذا تريد مثلا تسوي حجم معين للصورة، مثلا قصة، راح نسوي هاي الحجم مثلا، مقدار اوكي مثلا. عندنا كولر تحديد الالوان. عندك الفوتوشوب CC اخر شيء يعني نزل به شغلات جديدة، مثل الكولر يحدد لك الالوان من 3D صورة، وعندك مثلا يقيس لك مثل مسطرة. عندك ينطيك تفاصيل اكثر على العنوان. عندك بروشر يعني سبورت هيلينج. عندك ريد ايج يعني هذول شغلات جديدة. مثلا العين من تاخذ الصورة يصير بيه شغلة احمر يعني هذا يمسحها. عندك باتش يعني تحديد الشكل. عندنا البروشر فرشة يعني منها تنطي سايز الحجم، اي حجم تريده. عندك الاشكال الفرشة، انواع الاشكال، ممكن ان تحمل اشكال جديدة ترسم به. عندنا اسطمب الختم مثلا عندك تحديد مثلا شكل باك جراوند، مثلا ترسم عن طريق بروشر، عن طريق باك جراوند. مثلا نختار هاي باك جراوند، نعطيه سايز نرسم به. انواع الاشكال موجودة داخل الاصدار. عندك الفرشة بروشر اعادة الالوان، هي ستوري. عندك المساحة تمسح به. وعندنا الباك جراوند
جراندد تول، أداة باك جراوند. إن مثلا نختار الألوان، أي لون يعجبك وتنطي تحديد. عندك هنا الأشكال عن طريق دائري أو مستطيل أو نجمة يحدد لك اللون. وعندنا هنا بلور أو إصبع مثلا، هذول البلور يعني يشوش بالصورة. مثلا عندك يشوش لك بالصورة. عندك دوج تنويه تنطي يعني التلوين إنارة للصورة. مثلا إذا عندك الصورة بسود تنطي إنارة يفتح لك الصورة. عندك بين القلم ترسم به أي شكل يعجبك. عندك هنا التكست الكتابة، مثلا تريد تكتب شيء مثلا اسم شيء، مثلا نكتب تصميم وننطي حجم سايز، حجم أكثر. عندنا هنا عندك الخطوط الفونت، أي شكل يعجبك فونتات تختار. وعندك هنا ألوان، راح ننطي لون أسود. عندنا يمين يسار. عندك هسه راح نحرك الصورة عن طريق نحرك التكست عن طريق الموف. هسه عندنا هنا السهم لتحديد الشكل. وعندنا الشيب أشكال لاين، مثلا عندك الشكل دائري مربع مستطيل أو نجمة. مثلا الشيب all يعني عندك الأشكال هنا تختار أي شكل يعجبك مثل قلب. وفيل تنطي ألوان أي لون يعجبك. عندنا هنا ستروك يعني إطار، أي لون إطار يصير. هنا نوع الخط. هسه نجي نشرح الإيد شغلة من تسوي زوم، يعني تشتغل على الزوم تختار الإيد يحرك لك التصميم يمين يسار أو فوق أو أسفل. عندنا المكبرة تصغير الزوم، يعني تصغير التصميم أو تكبيره. عندنا هنا لونين للشغل، يعني عندك تختار لونين مثلا أزرق ويا أبيض. وعندنا هسه راح نشرح هذولا، شرحنا الأدوات الجانبية. نشرح هنا عندنا اللوحات مثل ستايل أو كولور، الألوان أو لاير أو شانل. عندنا الأكثر شيء نستعمله يعني بالشغل عندنا اللاير. يعني هسه سوينا شكلين، راح نمسح الشكل الأول والثاني نسوي مرئي أو غير مرئي. وعندنا التكست الكتابة نسوي مرئي أو نمسحها. مثلا هنا عندك السلة حدث، عندك الباك جراوند. وهاي الشرح الأول. تابعوني بالدرس القادم، ولا تنسوا اشتراك في القناة أو لايك.